نصلي ونقول يا ربي ما نطيحش في ال piège تاع الكاميرا مخفيه. ما تقول لي ما نحسنش عونك، سقسيتك على نحسن عونك. لا نحاس لا ذهب كما قال عثمان عليوات، لا جد مالك. واللي عنده مشكل يجي يطلعني للحبس. يعرفني وانا عارفه، بدينا هكذا صغار. ومانيش اول مرة راح نرشق، بصح c'est bon جمال هادو مش اسئله. قاري مورا نكملوا. لا ديريها دروك ولا ما ديريش؟ ما نديرهاش. ما ديريش صح. وا chantage. On est les meilleurs. عاودوا ولوا مع سبتمبر، مرحبا بكم سبتمبر. الساعة تدور والزمان يدور، والتلفزيون الجزائري يضرب لكم موعدا من الفطور حتى للسحور. العودة في 100 الساعة في الموسم الثاني، ترقبونا، رمضان كريم.